كامل بالنيس صديق العائله هو اللي درنا هذه المسرحيه. من بعد شي شهرين قال لك راه درنا واحد النادي في سيدي بوجيده قبل سبيطار الحومق. يعني حنا وسبيطار الحومق سيدي فرج كنا قبل ما نبداو التدريب تنطلعوا لواحد السور نبقاو نطلعوا على دوك المساكن ما يسمى بالمجانين او الحومق. وقلت له وكانوا كيديو لنا نهار الجمعه نديروا لهم شي سكيتشات في داك القروه وداكشي. قلنا لهم انا صغير وكنسمع دابا ماشي انا اللي كنهضر. قال لك اودي الموسيقى الاندلسيه والمسرح كيساعد هاد الناس اللي مصنفين ضمن المجانين او الحماق وكيمكن يساهم في انهم يسترجعوا التوازن. انا كنظن ان هذوك المجانين اللي كنا كنمشيو نديروا لهم نهار الجمعه السكيتشات والموسيقى الاندلسيه راهم رجع لهم العقل. حنا اللي حماقين هما اللي اثروا فينا ماشي حنا اللي اثرنا فيهم. حنا اثرنا فيهم ايجابا ولكن هما اثروا فينا وحنا كما ترى